هذا الجمال. يابا السلام عليكم، شلونك؟ الحمد لله. ايش دا تلعب؟ لا صديق، نعم يا راس. ها اكيد ما تلعب لعبه؟ لا، وش تلعب بوبجي؟ وين نازل بوشنجي؟ لا، مستودع. مستودع، ولو انا ما اعرف العبها والله. ياهي تختار من ذني. والله حسيتك راح تختار هاي. حياتي. انت من يا محافظة؟ موصل. موصل، منين من موصل؟ من حصة مسار. اي الايسر. شنو هالجمال هذا؟ امتى ان شاء الله راح ترجع للموصل؟ الاحد، مو هذا الاخر. الاحد. شنو اكثر شغله تحبها بحياتك؟ كلعبة او كمهنه او شنو؟ مهنة يعني؟ اي يعني من الطبه. ها؟ الطبه. العب طبه يعني. طوبة؟ تحب طوبة؟ يعني رياضة تحب. إيه. اكثر شغله، شلون لاعب عاد؟ تكيسره، تكيمنه، دفاع، هجوم؟ دفاع. دفاع. إيه. مبين قوي. والديك الرحمة. وهذا هم الك. إيه. واني ممنون. لا. ما محتاج شيء بعد؟ لا تشتغل. تسوي لهم هيك.